من سان دييغو في ولاية كاليفورنيا معنا الكاتب الصحفي جون كوهين في مجلة ساينس ماجازين. أستاذ كوهين، يعني حتى بعد الموافقة على اللقاح تبقى هناك عقبات كبيرة، يعني ومنها التوزيع. لماذا التوزيع سيكون مشكلة في العالم؟ The question, if a vaccine does prove safe and السؤال: effective, هل ثبت أن اللقاح فعال وآمن؟ السؤال: كيف يمكن إيصاله إلى السكان؟ لدينا أكثر من 300 مليون نسمة في هذه البلاد، ومحتمل جدا أنه لو كان اللقاح آمنا وفعالا لن تكون هناك 300 مليون جرعة جاهزة. بعض اللقاحات تتطلب جرعتين. أيضا المسنين ربما يحصلون على جرعات أكبر لأن نظام المناعة لديهم ليس قويا. أيضا هناك أناس قد يختارون عدم الحصول على اللقاح. أمريكا تستثمر في عدة شركات لإنتاج لقاحات بدون معرفة هل ستكون آمنة وفعالة. هذه مقامرة. هم يضعون أوراق أو أموال على الطاولة ويقولون بدلا من أن نبذر المال وعلينا أن نبدأ، ولكن هذا لا يعني أن اللقاح سيكون فعالا وناجحا. هذه المقامرة أو دفع الأموال من قبل الولايات المتحدة لشركات الأدوية، يعني وتحدثنا عن فايزر التي تلقت عرضا ب20 مليار دولار. هل هذا يعتبر تحديدا سقف الأموال التي ستتلقاها شركات أدوية أخرى منافسة لفايزر؟ الحكومة الأمريكية وعدت بالاستثمار في 4 شركات والتزمت ب6 مليار دولار. هي توزع رهاناتها على أماكن كثيرة. الكثير من هذه الرهانات ستفشل. تذكر، هذا ما يعرفنا به تاريخ اللقاح. عندما نقوم بعمليات تجارب على الأدوية معظمها يفشل. أنا أريد التأكد أن الجمهور يفهم لأننا نستثمر المال في شيء هذا لا يعني أننا سنستعمله. قد نلقي ب100 مليون جرعة في الزبالة مثلا. هذا يعني مقاربة جيدة لشرح الموضوع للناس، لأن الاستثمار بشركات الأدوية لا يعني وجود لقاح محتمل أو فعال، ولكن يعني هذه الشركات هي بحاجة للتمويل. فبالتالي هنا السؤال: لماذا التمويل يعتبر رهانا خاطئا، أو يعني لا، كأنك تقول بأنه لا يجب على الحكومة أن تساعد الشركات الأدوية ماليا؟ لا، أنا لا أقول ذلك على الإطلاق. هذا شيء ذكي أن نقوم باستثمارات محفوفة بالمخاطر، ولكن الجمهور يجب أن يفهم ذلك. هم لا يشترون منتجات فعالة، هم يقولون سنفعل كل ما نستطيع كي نكون مستعدين. أعتقد أن هذا شيء ذكي، ليست لدي مشكلة في هذا. أعتقد أن الكثير من الشركات أصبحت منخرطة بطريقة نشطة لأن الحكومة الأمريكية وحكومات أخرى كبيرة تقوم بضخ المال في عمليات التصنيع المحفوفة بالمخاطر. نحن لا نعرف هل المنتج سينجح، ولكننا مستعدون للمقامرة، وهذا شيء جيد. مقامرة جيدة. سؤال آخر أستاذ كوهين: عندما يوجد هذا اللقاح وسيكون فعالا، لنفترض أنه تم طرحه في الأسواق، من يضع الإرشادات لمن يجب من الأشخاص أو من الناس أو من المواطنين الحصول على الجرعات الأولى من لقاح هذا الفيروس التاجي؟ هذا سؤال حساس جدا ودقيق. لدينا مجموعة استشارية اجتمعت قبل عدة أسابيع لمناقشة هذا الموضوع،
الناس الأوائل الذين يحصلون على اللقاح، والكل يتفق على هذا، هم الناس المعرضين للخطر أن يصابوا بالعدوى وأن يعدوا المجتمع، مثلا القائمين على الرعاية الصحية، الناس الذين يعملون في مراكز المسنين والمسنين. ثم الموضوع يصبح مربكا، كيف توازن بين المخاطر الشخصية مقابل الوظيفة الاجتماعية؟ مثلا الطبيب يقوم بوظيفة للمجتمع، وظيفة هامة، وقد لا يكون معرضا للخطر مثل مسن عمره 90 سنة، ولكن وظيفته في المجتمع تضعه في المقدمة. في الولايات المتحدة نرى عدم تساو إثني، مثلا نرى في المجموعات اللاتينية أو الأمريكيين الأفارقة فيهم أمراض أكثر من المجموعات الأخرى. هل يجب أن نرجح كفة الأقليات، مثلا الناس المصابين بأمراض القلب أو السكر أو ضغط الدم؟ هؤلاء يعانون من أمراض أخطر. أيضا لو كنت بدينا، هل يجب أن نضع هؤلاء في مقدمة الصفوف؟ إذن سيكون هناك نظام تراتبي، وهناك أيضا طبقات داخل الطبقات، وهذه المحادثة ستكون معقدة وستحدث يوم الجمعة في الأكاديمية الوطنية للعلماء والمهندسين، وهذه ستجمع مجموعة أخرى من الناس لمناقشة هذا الموضوع. لا توجد إجابة واضحة على سؤالك. طبعا سيكون لدينا نقاش آخر بعد اجتماع يوم الجمعة بشأن هذا الموضوع. الكاتب والصحفي جون كوهن في مجلة The Science Magazine، شكرا جزيلا لوجودك معنا وعلى كل هذه المعلومات. وقعت عمدة مقاطعة كولومبيا التي تضم العاصمة واشنطن ميريول باوزر على أمر تنفيذي يجعل ارتداء الكمامات وأغطية الوجه إلزاميا خارج المنازل، وذلك بعد عودة فيروس كورونا للتفشي في المقاطعة. ويلزم المرسوم كل من تزيد أعمارهم عن العامين على ارتداء كمامة تحت طائلة دفع غرامة. وأعلنت سلطة المقاطعة تسجيل أكثر من 100 إصابة جديدة بالفيروس اليوم في أعلى حصيلة يومية منذ مطلع يونيو الفائت، ولكن قالت بأنه فقط عندما يكون الناس بقرب من بعضهم وليس عندما يمارسون مثلا الرياضة في الخارج. قال المركز الوطني الأمريكي للأعاصير أن العاصفة الاستوائية غونزالو بدأت تتشكل في المحيط الأطلسي وتتحرك باتجاه الجنوب الشرقي للولايات المتحدة. وأوضح المركز أن العاصفة ستمر قرب جزر غرينادا وباربادوس خلال نهاية الأسبوع الجاري، متسببة في رياح قوية وأمطار غزيرة. وأضاف أن العاصفة ستصل إلى سواحل بورتوريكو وجمهورية دومينيكان مع بداية الأسبوع المقبل. ومع هذا الخبر نصل إلى ختام من العاصمة لهذه الليلة. نلقاكم على رأس الساعة مع موجز لأهم الأنباء. إلى اللقاء.